ماركة مصرية 100%، بنحاول ان احنا نخلي التينيجرز يعبروا عن نفسهم ويستاند اوت من خلال اللبس. احنا في حيوي مش بس بنبيع لبس، احنا بنساعد البيئة بان احنا بنعمل هدومنا ب 99% قطن طبيعي مصري. احنا لقينا مشكلتين، هما ان احنا اولا مش لاقيين مقاساتنا كتينيجرز، وثانيا عايزين نشتري هدوم ولبس باحسن كواليتي بس بسعر متنافس ومناسب. ده 2 يونيك بوينتس، وهما ان احنا اولا بنستهدف جمهور واسع، بان احنا عندنا مقاسات اطفال من سن 8 ل 11، وعندنا سن تينيجرز من سن 12 ل 19، وعندنا adults from 20 plus. دي كده اول يونيك بوينت. تاني يونيك بوينت هي ان احنا بنعمل كومبيتيشن قبل كل كولكشن، بتخلي الناس يجوا يعملوا الديزاين او كاستمايز الديزاين اللي هم عاجبهم، واحنا بنختار احسن 3 ونحطه في الكولكشن الجديده. في اول شهر لينا بعنا 40 قطعه لبس وعملنا ريفينيو 24,000 جنيه. في 2025 بنستهدف ان احنا نبيع 400 قطعه ونعمل ريفينيو 270,000 جنيه. في برضو الماركتينج اللي هو له طريقتين، الاونلاين اللي احنا مركزين اكتر عليه، ده بيبقى عن طريق الانستجرام بيج بتاعنا والويب سايت، وبرضو عندنا الاوفلاين اللي احنا لسه بنخطط له ان احنا ننزل في بازارز وايفنت زي اللي كان أليكس بيتكلم عليهم من شويه. احنا في حاوي مش بس بنبيع لبس، احنا بندي فرصه للتينيجرز يعبروا عن نفسهم، وكمان بنحافظ على الانفايرمنت. فمين معانا يا شباب؟ ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ انا عبد الله من حاوي. وانا ياسين. وانا أليكس. احنا اللي انتوا شفتوهم على شارك تانك ايجيبت، بس قبل ما نوصل لهناك كنا مجرد 3 صحاب بمجرد فكرة. انا وعبد الله اتقابلنا في بيتيت سيكسيون اللي هو بيبي كلاس في مدرستنا، واليكس دخل السنة اللي بعديها في كي جي 1. كنا دايما مع بعض، رحلات، اعياد ميلاد، خروجات، وكان دايما بيبقى فيه افكار اوت اوف ذا بوكس بنفكر فيها وبنحلم بيها مع بعض. وكنا كمان بنشير الديفرنسز بتوعنا، زي ان أليكس اوريجينلي من ارمينيا فكان بيعلمنا نتكلم ارميني. برغم من كل اختلافاتنا دي كان في دايما حاجات ان كومن فيها، زي مثلا الطريقه والفاليوز اللي اهالينا ربونا عليها، وكمان ان احنا ال3 شاطرين في المدرسه، فكان دايما بيبقى فيه هيلثي كومبيتيشن ما بيننا. في مرة في الصيف اللي فات كنت خارج مع مامتي بنجيب لبس، لقيت ان معظم اللوكال براندز اللي انا كنت عايزة البسها مقاساتها كبيرة قوي عليا، وكمان اوفر برايسد، والحاجات اللي مقاسي كانت بتبقى كيدز وير وحاجات مش عجباني خالص. وانا صغير نفسي اعمل براند، فكلمت اكتر 2 صحابي، لقيت ان هم بيواجهوا من نفس المشكلة، فجت في بالي فكرة، ليه ما نعملش our own local brand وحاجات تبقى على ذوقنا وعلى مقاسنا. لقينا المكالمات دي واخده كتير من وقتنا وشاغله بالنا، فاحنا اتكلمنا واتفقنا ان احنا هنعمل وهنشتغل ان كل واحد هياخد الدور اللي هو احسن حاجه فيه. مثلا انا عندي باشن للرسم وبحب اعمل جرافيك ديزايننج، فانا بعمل الديزاينز بتوعه البرودكتس. عبد الله طول عمره ديب ثينكر ودريمر، وهو كان صاحب الفكره، وهو دايما شاطر في الاناليسيس، فعشان كده هو اخد دور استراتيجي. وياسين اكتر واحد فينا براكتيكال، بيحب الماث وشاطر فيه، وهو دايما بيفكر هنكلف البرودكتس بكام وهنبيعها بكام وهنجيب الفلوس منين. وهو ياسين برضو عنده سكيل البابليك سبيكينج، وهنحكي لكم على ده بعدين. عدينا فترة الصيف معظمها بلاننج وسيت اب للويب سايت والانستجرام بيج والديزاينز، وده كان معظمه دور أليكس. بس احنا كنا عارفين ان ما ينفعش اي حد فينا يكمل في البيزنس ده لوحده، مش بس عشان كل واحد فينا شاطر في حاجة معينة، عشان احنا ال3 عندنا اوقات مختلفة بنشتغل فيها بسبب التمارين والبطولات والسفر. النجاح ده محتاج تيم ورك، ومحتاج ان انتوا تعتمدوا على بعض وتطلعوا احسن حاجة ببعض. عشان كده احنا اكتشفنا ان دي كانت اقوى حاجة في فرقتنا، الثقة اللي ما بيننا، وده خلى الناس تحبنا احنا ال3 كده مع بعض. لما رجعنا المدرسة دخلنا بمشروعنا في مسابقة مدرستنا اسمها سبارك تانك. المسابقة دي معمولة للناس اللي عايزة تتعلم الانتربرينور سكيلز، فاحنا دخلنا عشان نكسب الفاينانشال برايز وننفست في البيزنس بتاعنا، لكن ما كناش متخيلين خالص ان دي تكون نقطة التحول. مدام شهد المسؤولة على المسابقة عجبها البروجرس لانه كان ادفانسد عن العادي، وكمان عجبها our strong bond with our teamwork، وان احنا كنا بنعمل كل حاجة لوحدنا وكنا فاهمينها بطريقة كويسة جدا. فهي قررت من هنا ان هي تجيب لنا انفستور يساعدنا في مشروعنا، ومن هنا بدأت فكرة شارك تانك.
احنا كنا عارفين شارك تانك ومتابعينها من 3 سنين بالذات ياسين، واحنا في الاول ما كناش متخيلين ان احنا هنتقبل وهنروح بجد، لكن احنا في الاول افتكرنا ان الخطوه دي كبيره علينا شويه، بس احنا طول عمرنا بنحب التشالنجز وقلنا ان لازم نستغل الفرصه عشان نشتغل مع الشاركس وكمان ناخد خبرتهم. بعد اللحظة دي ابتدينا نركز بجد. أنا كتبت البيتش والسكريبت بتاعته، ودي كانت ماي أذر تالنت اللي أليكس كان بيكلمكم عليها، وابتدينا نعمل لها فاين تونينج مع مدام شهد ومدام ملك ومدام نور في المدرسة، وكمان مع أهالينا في البيت. اخواتنا كانوا برضو سبورت جامد لينا، وهم اللي كانوا في الديفيليه بتاعت الابيسود. انا وعبد الله واليكس عشان احنا كنا صحاب الفكره، كنا جاهزين ومستعدين لاي سؤال يتسال من الشاركس، وكنا عارفين كل ديتيل عن البروجكت. كنا جاهزين ومستعدين، لكن برضو كنا خايفين، متوترين نغلط، خايفين من رياكشن بتاع الناس، خايفين يكسفونا، لكن الحمد لله مدرستنا واهالينا كانوا مساعديننا جدا ومطمنيننا. من اول شقلباز قدام الشاركس شفنا السبورت في عينيهم، ناس قالت كانوا بيضحكوا عليكم، لكن احنا كنا شايفين ان هم براود وفخورين بينا ان احنا معاهم، ودي كانت حاجه اساسيه وساعدتنا ان احنا نكمل البيزنس ونكبره اكتر. بعد البرنامج الدنيا اتغيرت تماما، بقينا مشهورين والاوردرز زادوا كتير لدرجه ان احنا بعنا 200 قطعه في يومين بس. لكن التحدي كان في ان احنا نوازن ما بين السوشيال ميديا والباكجينج والدليفري، وكمان نفضل اكاديميكلي شاطرين وكمان نمارس الرياضه. لكن طبعا اهالينا ستابت ان وادولنا their full support وساعدونا، ومن وقتها حسينا ان احنا بجد حققنا حلمنا. اكيد طبعا كان في development process طويل قوي، حاجات صح، حاجات غلط، عينات مش مظبوطه، خامات مش مناسبه، اختلفنا مع بعض، بس قوينا بعض كتير، بالذات لما واجهنا نيجاتيف كومنتس. عبد الله واليكس كنا اكيد عارفين ان احنا هيبقى عندنا different opinions ساعات، بس مع الوقت عرفنا نتعامل مع الاوبينيونز دول، وعرفنا نتعلم من بعض اكتر واكتر ونفيد بعض. يمكن نكون اول 3 تاد اكس سبيكرز يتكلموا مع بعض، لكن احنا لما تاد اكس بدايه كلمونا قالوا لنا ان واحد بس يتكلم رفضنا، عشان it takes 2 to tango and 3 to make a team. انا وعبد الله وياسين دايما بنكمل بعض، وده اهم حاجه. فدلوقتي دوركم انتوا، صدقوا في نفسكم واعتمدوا على بعض. ما كناش مخططين لكده، احنا كنا عايزين نعمل بيزنس، بس اكتشفنا ان الناس حبتنا مش بس عشان البيزنس، عشان احنا التلاتة بنكمل بعض ونطلع احسن حاجة في بعض، عشان احنا we really care about each other، وكمان we really care about the business. كنا داخلين بمبدأ واحد، ان اهم حاجه هي ان our friendship، وفضلنا نعمل كده continuously، وطلع ان دي our strength. دلوقتي لو احنا 3 شباب صغيرين قدرنا نحاول حلمنا الحقيقة، فدلوقتي انتوا كمان تقدروا. دلوقتي دوركم انتوا. البراند بتاعنا مجرد رسالة لكل شباب، ان انت لو عندك حلم صغير ابدأ، وما تستناش for the perfect chance، وما تستناش for the perfect time. حتى لو بداية صغيرة قد كده ابدأ. دلوقتي دوركم انتوا. Trust your team, trust yourself and create something extraordinary together.